السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة بوابة العلم الروحاني. هكلمك النهاردة عن 3 علامات مهمة جدا بتدل على الاكتمال الروحاني، وهقول لك خطوات الصعود الروحاني وإمتى تصل لقمة الروحانية عندك. حلقة مهمة جدا لكل روحاني، لازم تسمعها لحد النهاية. لكن اللي أول مرة يسمعني يشترك في القناة ويفعل الجرس علشان يوصله كل جديد، ونبتدي الحلقة على بركة الله وبركة سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وأول علامات الاكتمال الروحاني إنك تقدر تكشف على نفسك. لو وصلت لمرحلة إنك تقدر تكشف على نفسك كده علامة مهمة جدا إن أنت عندك اكتمال روحاني. خلي بالك المرحلة دي مهمة جدا، إنك تقدر تكشف على نفسك ويكون الكشف صحيح ومش تطلب أي حد يكشف عليك أبدا. دي أول علامات الاكتمال الروحاني. والعلامة التانية إنك تقدر تعالج نفسك، ما تحتاجش أي إنسان يعالجك. يعني أنت توصل لمرحلة إنك تقدر تعالج نفسك، والمرحلة دي بتكون بعد مرحلة إنك تقدر تكشف على نفسك بكشف صحيح، إنك بعد كده توصل إنك تعالج نفسك. والمرحلة دي مهمة جدا. بيصعب عليا جدا وبزعل جدا لما بلاقي إنسان روحاني معاه روحانيات وقوي جدا، ولكن يقول لي تعال عالجني، أو يقول لي ساعدني، أو يقول لي أنا مش عارف أعالج نفسي، أو يقول إن هو تعبان ومش عارف يتصرف، برغم إن معاه روحانيات وروحانيات قوية. يبقى لسه ما وصلش لمرحلة الاكتمال الروحاني. وعشان كده إنك تعالج نفسك بنفسك دي مرحلة مهمة جدا في الاكتمال الروحاني. وتالت علامة مهمة جدا علشان يكون عندك اكتمال روحاني أو تعرف إن أنت بقيت في مرحلة الاكتمال الروحاني، أولا إنك تكون متسامح جدا مع الناس، تساعد الناس، تحب الناس، ما تظلمش حد أبدا وما تأذيش حد أبدا. موضوع الحب والمسامحة ده شيء مهم جدا. لو وصلت للمرحلة دي يبقى أنت وصلت للاكتمال الروحاني. حتى مع الناس اللي بيظلموك أو بيغلطوا فيك أو بيسبوك أو بيعيبوا فيك، أنت تكون متسامح جدا، ما تظلمش حد، ما تخدعش حد، تحب كل الناس وتساعد كل الناس. حتى لو الناس قالت عنك كلام وحش كتير، حتى لو ناس كارهينك وعاوزين يشوهوا صورتك، لكن انت تكون متسامح وتفضل على مبدأك ويكون جواك حب لكل الناس. وانا بيأسفني جدا وبيزعلني جدا ان شخص يكون روحاني وبيقدر يكشف كشوفات معينة، ويجي حد مثلا يقول له فلان دوت مش كويس، فلان دوت أذاني، أو فلان دوت إنسان ظالم أو ظلمني أو طلب مني شيء وحش أو عمل فيا شيء وحش. عيب عليك إنك تكون إنسان روحاني وبتقدر تكشف بحوالي 14 أو 15 طريقة كشف، وحد يقولك على إنسان شيء معين وتصدقه، يبقى أنت كده روحاني فاشل. لأن مثلا أنا لو حد جه قال لي فلان دوت بيعمل فيا كذا، فلان دوت عمل لي كذا، فلان دوت إنسان مش كويس، فلان دوت في كذا وفي كذا وفي كذا، أنا ما صدقوش وكنت تافه جدا لو صدقته. عيب عليا لأني أنا إنسان روحاني، لازم هسأل هل الشخص دوت صادق ولا كاذب؟ هل الشخص دوت طيب ولا شرير؟ هل الشخص ده فعلا بيأذي الناس ولا مش بيأذي الناس؟ هل الشخص ده فعلا بيساعد الناس؟ هل الشخص ده فعلا زي ما هم بيقولوا عليه
ولا هم ناس كدابين ونصابين بيحاولوا يعملوا عليه شوشرة؟ أنا كإنسان روحاني عيب عليا كبير جدا إن أي حد يجي يقول لي أي كلام أصدقه، أو حد بيذم في حد، أو حد بيكشف كشف غلط على حد، أو حد بيقول حاجة وحشة على حد وصدقه كده. أبقى إنسان عبيط، ما استاهلش إن أكون إنسان روحاني، لأن أنا كروحاني عندي حوالي 15 أو 14 طريقة كشف أقدر أكشف بيها على الإنسان، وأقدر أعرف هل الشخص دوت كويس ولا مش كويس. رغم إن روحانيين بيكملوا بعض، مفروض يكونوا يد واحدة في وجه الناس السفليين والشياطين والسحرة، لكن هم بيقفوا قدام بعض وبيجرحوا في بعض وبيظلموا بعض ومش بيحبوا بعض، وده شيء صعب جدا. وهقول لك دلوقتي خطوات الصعود الروحاني. ركز معايا جدا لأن الحلقة دي مهمة جدا ليك. خطوات الصعود الروحاني. طبعا كل إنسان روحاني لسه متواصل مع روحانيته النهاردة عاوز يصل للقمة، عاوز يكون روحاني متمكن، عاوز يكون روحاني متمرس، يكشف ويعالج ويعمل ويعمل ويعمل. كل الكلام ده غلط، كل الكلام ده يوديك في سكة غلط خالص، يدخلك في سكة شياطين، وكمان يضعفك ويطلسمك ويتعب جسمك وروحانياتك تضيع منك، وبعدين تلاقي نفسك داخل في حيطة سد، كل حاجة باظت معاك. كل شيء في العلم الروحاني بيكون عبارة عن خطوات. الصاروخ لما بيطلع للسماء بيبدأ من صفر وبعد كده السرعة بتزيد. العربية لما بتمشي بتبدأ من صفر وبعد كده بتمشي وتصل للسرعة القصوى، ما بتمشيش بنفس السرعة في كل مراحلها، بتطلع تصاعدي، سهم طالع لفوق. انت برضو في العلم دوت بتكون كده بالظبط، سهم طالع لفوق، يعني من زيرو إلى ما لا نهاية حسب قوتك وقدرتك الروحانية بإذن الله سبحانه وتعالى. فعشان كده وغلطة كل الناس اللي بيدخل العلم دوت إن هو بيكون مستعجل. أنا فضلت أكتر من سنة مش بعرف أكشف، أو بمعنى أصح بخاف أكشف على أي حد لا يكون كشف غلط واظلمه، او اقول له كلام مش فيه فيتخدع. لان الشخص اللي بيدخل لك علشان تكشف عليه وتقول له انت عندك كذا وعندك كذا شايفك حاجة كبيرة جدا، لحد ما اتأكدت ان خلاص ممكن اكون مؤهل ان اكشف ويكون كشف صح مقارنة بالناس التانية. طبعا مرحلة بتكون تمهيدية، زي الطفل اللي داخل الحضانة بياخد مرحلة تمهيدية. طيب خطوات الصعود الروحاني. أول شيء تعرف ازاي ان انت ماشي في خطوات الصعود الروحاني، انك بتكتسب كل يوم معلومة جديدة وفايدة جديدة وتجربة جديدة وخبرة جديدة في حياتك الروحانية. ما تمسكش كل حاجة مرة واحدة، امسك حاجة في ايدك. واول شيء هو الكشف. لو كان معاك طريقة كشف واحدة بس قل الحمد لله رب العالمين. غيرك ما عندوش طرق كشف تماما ومعهوش روحانيات. لو انت معاك طريقة كشف واحدة قل الحمد لله رب العالمين، لان دي نعمة كبيرة جدا. لو حتى كشف منامي او كشف اشارات او اي كشف من الكشوفات قل الحمد لله رب العالمين. وأول طريقة كشف بتيجي لأي روحاني معظمها بيكون الكشف المنامي، والكشف المنامي بيكون في مرحلة تمهيدية لدخول العالم الروحاني. يعني ممكن شخص ما يكونش لسه تواصل روحانيا مكتمل مع روحانياته، لكن بيحلم أحلام، وبعد ما يتم التواصل الفعلي مع روحانياته ممكن تختفي أحلامه، فيقول لك أنا فقدت شيء من روحانياتي، وده بيكون غلط. هو طلع لمرحلة أعلى، أو قد يكون بعد التواصل الروحاني هو كان مصاب إصابات شديدة جدا كانت بتعمل له أضغاث أحلام أو كشوفات مزيفة، شغلينه وشغلين عقله بأحلام مزيفة، فاختفت بعد ما هو التزم أو بعد ما هو تواصل مع روحانيته منعت عنه كل هذه الأضغاث. وخطوات الصعود الروحاني تبدأ بطريقة كشف واحدة،
تبدأ بطريقة كشف واحدة، بعد كده يحصل تنمية في طرق الكشف ويبقى معاك طريقة واتنين وتلاتة وأربعة وأكتر من كده بكتير. لكن عايز أقولك على حاجة مهمة جدا. أولا، أنت لو بدأت العالم الروحاني بطريقة كشف واحدة، مثلا إشارات الإيد، خلي بالك مثال، بتاخد إشارات على صوابعك وبتكشف بيها. بص، عاوز أقولك على حاجة، أي طريقة كشف مهمة ولها ميزة ومميزة عن أي طريقة تانية. يعني إزاي؟ الشخص اللي يقولك بكشف تخاطر فقط ده شخص ناقص في العلم الروحاني. الشخص اللي يقولك بكشف إشارات بالصوابع بس ده برضو عنده نقص في العلم الروحاني. الشخص اللي بيقولك بكشف بالنظر برضو نفس الكلام. الشخص اللي بيكشف بالسمع نفس الكلام. مفيش طريقة كشف واحدة في العلم الروحاني، لازم يكون عندك خطوات الصعود الروحاني، إنك تبدأ بس في الأول بطريقة كشف واحدة، بعد كده بيجيلك التانية والتالتة والرابعة وتفضل تفتح معاك طرق الكشف لحد ما يحصل عندك الاكتمال الروحاني. طيب دلوقتي شخص بيقول أنا بكشف بالإشارات الصوابع بس نفسي يكون عندي سمع ويكون عندي بصر ويكون عندي. كل مرحلة هتعدى عليك بخطوات، بأزمنة، بأذونات معينة من روحانياتك. يعني مفيش حد هيبدأ بكل طرق الكشف مرة واحدة. اللي يقولك كده هفتح لك سمع وبصر ومش عارف ايه وايه، ده واحد بيلبسك وبيخدعك. العلم الروحاني الصحيح انك بتاخد السلم خطوة خطوة، واللي يقولك غير كده بيخدعك ويلعب عليك. انت بتبدأ مثلا بالإشارات في الأول، بتمشي بيها كويس. لو معاك إشارات تمكن فيها جدا، نمي الشيء اللي في ايدك الأول، ما تدورش على مرحلة تانية. احفظ وخذ الكتابة بقوة، زي ما ربنا قال لسيدنا يحيى خذ الكتابة بقوة، يعني اتعلم الحاجة اللي في ايدك بقوة. ربنا مديك إشارات، اتعلمها صح. بعد ما تخلص مرحلة الإشارات هتلاقي ربنا يفتح عليك بطريقة كشف تانية، مثلا يفتح لك البصر ويبدأ يعرفك أشكال الجن. ممكن بعد كده تلاقي نفسك بتكشف بالكتابة، ممكن بعد كده تكشف بالسمع، ممكن بعد كده بالتخاطر. هتلاقي مراحل الكشف هتجيلك خطوة خطوة. بس هقولك دلوقتي التطور التدريجي للكشف. أول شيء بيبدأ معاك الأحلام المنامية، بتستمر معاك في المرحلة الأولى في التواصل الروحاني أو ما قبل التواصل الروحاني. لو تم معاك التواصل ممكن أحلامك تبدأ إنها تقل كتير جدا، لأنك لجمت القرين، بعدت العوارض، ما عادش عندك أضغاث أحلام. فالكشف اللي هيجيلك هيكون كشف منامي فقط، وهتكون الأحلام قليلة جدا، قد تكون نادرة. وانت لو معاك طريقة كشف تانية زي الإشارات مش محتاج ان هم يعملوا لك أحلام، فتنسى موضوع الأحلام، هترتاح نفسيا. هتدخل بعد كده على مرحلة مثلا بتاخد إشارات على صوابعك، ودي أول المراحل اللي الناس كلها بتبدأ بيها. في ناس يقولك بنبدأ بالتخاطر، والتخاطر زاد عندي وبتخيل وبيجيلي تخاطر في دماغي وكده، بس معظمه بيكون خطأ. وعن تجربة ناس كتيرة جدا ممكن التخاطر يكون خطأ كتير جدا. فما تاخدش الظن، فما تعتمدش على الظن، إن بعض الظن إثم. فخلي بالك، ممكن يكون ظنك أو تخاطر بتاعك هو عبارة عن شيء خطأ، وتظلم إنسان أو توهمه أو تقوله شيء مش موجود فيه، فيزعل جدا ويتعب جدا ويمرض ويبدأ الوساوس والأوهام تتملك منه. فأنت خلي كل كشوفاتك حاجات عينية، لا إما أحلام منامية، لا إما أول شيء في المراحل الأولى بالصوابع. بعد كده بيبدأ معاك حاجة مهمة جدا، إنك تبدأ تشوف الجن. المرحلة اللي بعديها إنك تبدأ تشوف، هتغمض عينك وتبدأ تشوف أشكال، سواء روحانياتك أو سواء الجن اللي حواليك. لكن هقولك شيء، البصر مش مهم ليك بصورة كبيرة جدا، قد يكون أضعف طريقة كشف، هو مجرد بس بيعطيك أشكال جن معينين، أو العوارض اللي موجودة عند الشخص بيكون أشكالها قبيحة جدا وأشكال سيئة جدا، أفاعي وتعابين وحيوانات وكائنات وديدان.
في حاجة مش كويسة أساسا، فأنت هتشمئز منها. فالبصر شيء مش مهم جدا عند الروحاني زي ما هو متخيل. في بدايل، وهقول لك البدايل والأفضل والأحلى. بعد كده ممكن يبدأ معاك خطوات بسيطة في السمع. انت مش هتتحمل السمع، شيء سيء جدا، ومعظم الناس اللي بتسمع كويس بيكون عندها لبس. خلي بالك، السمع أنا قلت في حلقة السمع نوعين: سمع خارجي وسمع داخلي. الشخص اللي بيسمع حاجة من جواه بتكلمه ده ملبوس ومفكر ان هي روحانية. يعني بيسمع حد بيكلمه من جواه كده، بيزعق بصوت بعيد كده ويكلمه ويقول له فلان ملبوس، معمول سحر، مس من بعيد كده من جواه، ده بيكون ملبوس، شخص مخاوي وملبوس. وأنصحه ساعتها إنه يروح يكشف ويتعالج من اللبس اللي موجود عنده، لأن دي ما بتكونش روحانية. أما الشخص اللي بيسمع خارجي، وبيسمع من ناحية ودنه اليمين، حد يقول له السلام عليك كذا، بيكلمه بس كلام مش كتير زي ما انت متخيل. اما اللي بيقعد يلك ويعجن في الكلام كتير قوي هو داخل منك، ده بيكون لبس داخل الشخص. تالت شيء ومرحلة مهمة جدا، انك تدخل على مراحل هتلاقيها كتيرة جدا زي الاستشعار، وده شيء بتعمله روحانياتك ليك، وزي برضو الشم، وده شيء بتعمله روحانياتك ليك. الشيء المهم جدا اللي انت ممكن تعمله بايديك حاجتين: اول شيء هو الاشارات الصوابع، وتاني شيء هو كشف الكتابة. والاتنين دول يكفوك اساسا انك تعالج وتكشف من خلالهم، بيدوك معلومات كويسة جدا. كشف البصر ممكن يديك اشكال العارض او اشكال الاشياء اللي قدامك، وبعدين كشف السمع ممكن يديك اي كلام، لبس، كلمة، مس، سحر، كذا، يقول لك حاجة. وكشف الاستشعار يبين لك العوارض او الديانات او الحاجات اللي موجودة عندك في جسمك، او الحاجات اللي موجودة في البيت او اللي حواليك. ومن خطوات الصعود الروحاني انك يكون كشفك بعدة طرق، وكل طريقة كشف بتديك حاجة معينة. يعني اللي بيكشف بطريقة واحدة كشفه ناقص، لازم تكشف بعدة طرق، بس في كل طريقة لها ميزة معينة. يعني مثلا الإشارات تقدر تكشف وانت ماشي في الشارع، وانت قاعد في القهوة، وانت في أي مكان تقدر تكشف كشف إشارات على أي إنسان. كشف البصر بيكون في أوقات معينة، مش كل وقت البصر هيكون معاك مفتوح، هما بيفتحوه في أوقات معينة، وخصوصا في الليل أكتر، أو لو أنت في مكان ضلمة شوية بيكون كشف البصر أقوى بكتير. وكمان كشف الكتابة ممكن تعمله في البيت أو في أي مكان، لكن بيكون كشف قوي جدا. أما الاستشعار أو الإثير أو الحاجات دي كلها بيكون أثناء العلاج، وده بيكون كشف كويس جدا، برضو بيديك دليل وانت شغال بتعالج صح ولا غلط. بعد كده في الصعود الروحاني خلصنا من موضوع الكشف، تدخل بعد كده على موضوع العلاجات. وخد نصيحتي في موضوع العلاج، خد نصيحتي وخدها بقوة في موضوع العلاج. انت لسه متواصل روحانيا ومعكش جميع طرق الكشف، او معكش طرق كافية للكشف الصحيح على المريض، اوعى تعالج اي حد، ابعد عن العلاج، لانك انت هتتأذي وهتأذي نفسك وتأذي روحانياتك وهتضيع حياتك جدا لو انت لسه متواصل روحانيا جديد وبتبدأ يا دوبك بتمشي في الحال وعامل نفسك معالج وبعالج، وده غلط كبير جدا. ابعد عن العلاج تماما. اقل شيء وافضل شيء واحسن شيء انك تعالج نفسك فقط. تكشف كل يوم على نفسك وتبدأ تعالج نفسك. تكشف كل يوم على نفسك. الصبح تصحى من النوم تعمل كشف على نفسك، وتعمل برنامج علاجي لنفسك، وتبدأ تعالج نفسك وتتدرب في نفسك. خلي بالك، مسؤولية ان انت تشيل حالة او تبدأ تعالج حالة مش استهبال ولا استعباط ولا شغل كده اي كلام. مسؤولية كبيرة وفيه هجومات وطلاسم
وانت بتدخل على حالات ممكن يكون عنده جن ساحر يطلسمك ويدمرك تماما وانت يا دوبك لسه بادئ روحانيا. ممكن يكون عنده جن متمرس او قوي يعمل لك اسحار ويوقفك تماما. ممكن يسحب روحانياتك وتيجي تقول فلان سحب روحانياتي، فلان عمل فيا، فلان سوى فيا. واللي بيكون مطلسمك وسحرك وسحب روحانياتك وحجبك وعامل لك كل المشاكل، انت كنت عاوز تعالج حالة معينة او فكرت او عالجت حالة معينة فدخلت في حيطة سد، اتطلسمت واتسحرت واتسحبت خدماتك. فخلي بالك، لازم تكون متريث جدا، يكون عقلك كبير، تكون هادي ورزين. بلاش تعالج حد خالص ابدا، ابعد عن العلاج تماما. انت متواصل من شهر، من شهرين، من 6 شهور، ابعد عن العلاج تماما. خليك في علاج نفسك. اوصل لمرحلة انك تكشف على نفسك صح وتعالج نفسك بنفسك. بعد كده هتوصل لمرحلة الصعود الروحاني المكتمل وتوصل للاكتمال الروحاني. يعني بمعنى أصح اوصل لمرحلة الكشف بعدة طرق، وما تجريش على طريقة ربنا ما أردش ليك ان هي تكون معاك. يعني ما تدورش على سمع وبصر والكلام الفاضي. والله صدقني معاك طرق أفضل بكتير وأأمن بكتير وأحسن بكتير. وما تقارنش نفسك بحد ولا تهاجم حد ولا تغير من حد. ربنا بيعطيك على قد طاقتك وعلى قد اللي انت تتحمله فقط. ما تبصش لشخص تاني ولا تحسده ولا تغير منه. خلي بالك، طور اللي في ايدك واللي ربنا قسمه ليك، هترتاح جدا وتنجح في العالم ده. تاني شيء، ما تدخلش نفسك في علاجات في المراحل الأولى من حياتك الروحانية تماما. اوعى تفكر ان العلاج هزار، اوعى تفكر انك بتدخل على حالة علشان تعالجها يبقى انت كده عامل نفسك معالج وقوي، وانت بتدمر نفسك بنفسك، بتدمر نفسك تدمير شامل. انت هتتطلسم وتتسحر وتتسحب روحانياتك ويتقفل عليك تماما. ومن خطوات الصعود الروحاني انك تكون بتحب الناس، انك تكون بتساعد الناس، انك تكون فعلا مخلص للناس. حتى لو الناس ظلمتك او الناس ما فهمتش الخير اللي انت بتقدمه ليهم، لكن يكون من جواك رضا عن نفسك ان انت فعلا ما بتظلمش حد وبتحب كل الناس وعاوز كل الناس تحب بعضها. مشكلة الروحانيين ان هم مش بيحبوا بعض. ليه؟ ما تعرفش، ده عطاء الله سبحانه وتعالى. وخلي بالك في العلم ده محدش كبير ومحدش صغير، كلنا زي بعض، لكن بنختلف في العقل، في العقل فقط، في التفكير، في الوعي. انك تخاف على نفسك، انك دماغك تكون كبيرة، انك تعرف وتتأكد ان الأذى او الخير او الشر بيكون بإيديك في الموضوع ده. الأذى والخير والشر بيكون بإيديك انت اللي بتدمر نفسك روحانيا وانت اللي بتعلي نفسك روحانيا. اللهم بلغت، اللهم فاشهد. نصيحة ليكم، الحلقة دي هتكون مهمة جدا، اعمل بيها واسمع كلامي، هترتاح جدا في العالم الروحاني دوت. واللي أول مرة يسمعني يشترك في القناة ويفعل الجرس علشان يوصله كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.